ايه الاخبار؟ يا رب تكون بخير. هناخد في الفيديو بتاع النهارده الترانسميشن شافت. تمام. طيب، قبل ما نخش على اللوحه او على الاسمبلي، يعني بينا نعرف يعني ايه ترانسميشن شافت الاول. طيب، الترانسميشن شافت دوت ببساطه هو عمود نقل. تمام، عمود بينقل لي. طب بينقل ايه؟ بينقل باور. حلو. آه موجود فين؟ او عايزين مثال مثلا كده ايه يعني من خلاله نفهم الفكرة. تمام. ابسط حاجة في العربية او في اي ماشين. تمام. انت الماشين ديت هي بتشتغل ازاي؟ بيبقى عندك موتور. حلو. طيب، الموتور دوت ماله؟ متركب عليه ترس، وليكن ده الترس. حلو. الموتور بيشتغل، بيعمل ايه؟ بيدور لي الترس ده. تمام. طيب، فانا بيكون عندي انا عايز بقى الموتور دوت او الترس الاساسي دوت ادور بقى بيه ايه؟ كام ترس تاني؟ مثلا ترس بيلف لي، مثلا مش عارف بيفتح لي باب، ترس بيعمل لي مش عارف بيرفع لي مثلا بيت بتاع ماشين او حاجه. تمام. ترس بيشغل لي او بيحرك لي كاريج. تمام. طيب، فبنعمل ده ازاي؟ عن طريق شفط. تمام. انا بيبقى عندي شفط كده. الشفط دوت بيكون عليه ايه؟ متركب عليه بقى ايه؟ الحاجتين اللي انا هنقل ما بينهم الباور، اللي هو وليكن بودي مثلا من هناك وجيل مثلا من الناحيه دي. انا بعمل ايه؟ بعشق الترس دوت مع الترس ده من ايه؟ من الشفط. فطبيعي ايه اللي بيحصل؟ الموتور دوت لما بيلف هيلفف معاه الترس ده، فالترس دوت هيلفف لي الترس اللي هو على الشفط ده. حلو. وبما ان الترس دوت هو راكب في الشفط، فالشفط ايه؟ هيلف معاه. والشفط لما يلف هيلفف لي ايه؟ الجير او البوري ايه؟ التانية ديت. يبقى انا كده عملت ايه؟ اتنقلت حرفيا الباور من الترس. لو بقى ايه جينا درسنا ايه الشفط لوحده، فانا عملت ايه؟ نقلت الباور من الترس ده للبودي عن طريق ايه؟ عن طريق الشفط. تمام. بس فده ترانزميشن شفط. تمام. طيب، ده ابسط معنى الترانزميشن ايه شفط. بيكون موجود عندنا في ماشينز كتير، فانا مهم فعشان كده يعني انا مهم اني ادرسه واعرف ايه الاسمبلي بتاعته بتبقى عامله ازاي. تمام. طيب، فاحنا كده فهمنا وعرفنا ايه ترانزميشن شافت. عايزين نعرف بقى ايه؟ طب ايه المين كومبوننت اللي عندي، يعني اللي انا متوقع ان انا اشوفها في اللوحه دي. تمام. عشان لما اجي ابص على اللوحه والاقي كومبوننت مثلا ما اتفاجئش بيها. حلو. طيب، ايه المين كومبوننت الترانزميشن شافت؟ على طول الشافت اكيد. حلو. الشافت وهيكون عليه مثلا بادي او جير، والناحية التانية برضو بادي او جير بس. طيب، وهيكون معايا ايه؟ عندي برضو براكت او زي البيز اللي شايله ايه؟ اللي شايله الشفط ده. تمام. بس دي المين كومبوننت. تمام. طيب، بينا نشوفها بقى ايه في اللوحة او في الديزاين اللي هو مدهوني ده. تمام. طيب، نقرأ اللوحة زي ما اتعودنا ايه الاول. هنخش على اللوحه، هنشوف اسم اللوحه دي. خلاص، دي ترانزميشن شافت. دي الستبس بقى بتاعت الامتحان يعني. تمام. خلاص، ده الترانزميشن شافت. طيب، ايه البالتس اللي معايا؟ اول بالت هو ايه؟ هو البراكت. تمام. وعندي منه ايه؟ عندي منه هو حاجه واحده بس. طيب، فين بالت نمبر 1؟ هو ده. تمام. أهو. ده كده البراكت، ده الديفيجن، ده الديفيجن، وده السايد فيو ايه بتاعه. تمام. بعيدا عن شكل البراكت زي ما قلنا ايه عشان ننجز يعني. انت مش ضروري ان انت تفهم شكله. ليه؟ لان انت في الاسمبلي انت هتاخد دوت ايه؟ هتاخد الكوبي بيست وتجمع مع حاجه تانية. فانا مهم اعرف بقى ايه ايه فين المين دايمنشنز بتاعته. تمام. اللي انا ايه هعشق فيها ايه حاجات، فاروح ابص على الهول بتاعته. تمام. ده براكت. احنا قلنا ان انا البراكت دوت طبيعي، بما اني خلاص احنا فهمنا بقى فكره ترانزميشن شافت وفهمنا فكره اللوحه بتاعتنا، فقلنا ده براكت اللي هيشيل لي شافت. فاكيد اللي هو ايه؟ فلازم يكون في الهول اللي هتخش في الشفط دوت. يعني اهم حته يعني ادرسها فيه، عايز نبص ونركز على الجزء ده. تمام. بس فانا هنا في البراكت دوت هلاقي ان الدايمنشنز اللي فيه هو ان انا هلاقي ان انا عندي هنا هول. الهول ديت بديامتر 28. حلو. وكبيره شويه من
البدايه والنهايه بديامتر قد ايه 30. حلو. طيب الحته الكبيره ديت ايه السكنس بتاعها؟ السكنس بتاعها ايه 4. تمام. بس ده كده براكت. تمام. نحفظ الدايمنشنز بتاعته عشان نشوف ايه انا الدايمنشنز ديت يعني اعمل لها ماتشنج مع ايه او اركب معاه ايه. تمام. ديت اهم يعني حاجه ايه فيه. طيب كده خلصنا براكت. تاني حاجه الشفط. تمام. طيب فين الشفط هنا؟ او ده الشفط. حلو. ده او الديفيجن. طب ايه اللي على الشمال ده وايه اللي على اليمين دوت؟ لو جينا بصينا هنا بيقول لي هنا ده سيكشن اي. طب فين سيكشن اي هنا؟ فانا هدور هنا على الشفط اهو ده سيكشن اي. تمام. واخد لي سيكشن هو في الجزء ده من الشفط. تمام. طيب ليه؟ عشان يوريني تمام ابعاده، او بمعنى صح يوديني ايه تفاصيله. وايه اهم حاجه هنا برضو انا عايزها في الشفط هي ايه الكيوي دي. بس فهو هنا مديني عامل لي السكشن ده عشان ايه يوريني ارتفاع الكيوي. تمام. وبرضو هنا ايه الويدث بتاعها قد ايه، او الويدث بتاعها قد ايه. تمام. طيب وبرضو هنا ارتفاع اللي هو هنا ايه 27. هنا طبعا السكشن اتش فين سكشن اتش اللي هو يبقى ايه اهوت هو ايه هو ده. تمام. برضو عشان ايه يعرفني برضه نفس الفكره هنا ايه تفاصيل الكيوي او السكشن ده. حلو. طيب بس فديت حاجتين بالنسبه للشفط. طب فين بقيه الشفط؟ الشفط طبعا هو حاجه مين كومبوننت في في الرسم. فانا مهم بقى اعرف الدايمنشنز بتاعته كلها، لان اكيد الدايمنشنز بتاعته كلها او الشفط كله هيتعشق فيه حاجات. فاحنا هنا لو بصينا هنلاقي ان انا الشفط دوت يمين وشمال ام 14 وام 11 وام 20. تمام. فطبيعي طالما لقيت عندي ام تمام ام 14 وام 12 او اي ام، فانت لازم يكون عندك طبعا او لازم تقابل اللي هو هنا ايه برضه من الكومبوننتس بتاعتك او من البارتس بتاعتك لازم تقابل ايه تقابل نط. اكيد برضه هيبقى نط ام 14 ولازم تقابل نط ام 20. وبرضه مع النط لازم يكون عندي ووشر. خلاص احنا اتعودنا ان انا اي نط لازم يكون عندي ايه معاه ايه ووشر. اي مسمار صموله لازم يكون ايه ووشر. تمام. بس فانا لازم اكون منتظر، يعني مجرد ما انا اشوف الشفط دوت يبقى لازم اللي هو ايه لازم يعني اتوقع ان انا لما اروح في الجدول الاقي النط وايه والوشر. تمام. بس طيب وبعدين عندي اللي هو الجزء ده اللي هو طبعا في كيوي فاكيد هيركب فيه حاجه. فانا مهم اعرف الديامتر بتاعه. فده الديامتر بتاعه 18. وده ايه اللي هو بقيه الشفط بديامتر 20. تمام. والجزء ده برضه اللي فيه كيوي بديامتر 32. تمام. طيب بس نخلي بالنا من الدايمنشنز ديت اللي هي ال 20 وال 18 وال 32. تمام. طيب لحد دلوقتي قابلت دايمنشنز تمام انا او هي ماتشنج مع مع البراكت، لان احنا قلنا ان الشخص دوت اكيد هيخش في البراكت. تمام. طب لقينا في دايمنشنز هي متقاربه؟ لا. تمام. هنا اكبر دايمنشن او هنا دي دايمنشن يعتبر ديت قلنا دي دايمنشن دي دي ديامتر 32. فال 32 اللي هو 32 اكيد مش هيخش هنا في فاي 28. تمام. فانا عندي هنا بعد ال 32 فاي 20. فاكيد ال 20 ديت برضه مش هتخش في 28. ليه؟ لان هي لو دخلت في البراكت اكيد هتلق. تمام. الشفط هيلق كده في البراكت. تمام. بس فانا من البديهي ان اكيد في حاجه هركبها برضه تاني في في البراكت. تمام. هسند بقى بيها ايه هملى بيها الفراغ دوت او حاجه بقى ايه هي هتخش هنا في البراكت. حلو. وهتكون هي الديامتر بتاعتها قد ايه ب 20. تمام. بينا نشوفها او يعني باش نسبق الاحداث. خلينا ايه بنشوف بارت. احنا لحد دلوقتي ايه شفنا وصلنا للشفط. تمام. طيب نشوف البارت اللي بعده. ايه البارت اللي بعد الشفط؟ هنا الفلات بودي. تمام. طيب فين الفلات بودي؟ الفلات بودي هي رقم 3 اهي. تمام. دي الفلات بودي. تمام. يعني ايه فلات بودي؟ هي جير او بودي. تمام. بتدور زي بيسير او حزام. تمام. فلات. تمام. بعيدا عن المسميات وعن الاسم او فين البلط هو ده البلط. تمام. بعيدا ده برضه هنا عامل لي سيكشن ايه سايد فيو عشان يوضح لي ايه بقيه الدايمنشنز وهنا ايه والشكل مش عايز منه اي حاجه. تمام. انا هاخد الديفيجن دوت هنقله. تمام. او ايه هعشقه مع حاجه.
المهم في الاليفيجن زي ما قلنا ايه الدايمنشنز او المين دايمنشن، او اشوف الهول. ما هو الفلات بودي دوت اكيد هيركب في شافت صح، فانا عايز اشوف الهول بتاعته عشان ابدا ايه اشوفه هيركب مع ايه. تمام، فاهم دايمنشن عندي هنا الهول بتاعته اللي هو مديني الديامتر بتاعها بقى دي ب 18. يبقى فلات بودي الهول بتاعتها بديامتر 18. سمعت 18 ديت فين؟ سمعناها في الشفط صح. وكانت فين في الشفط؟ كانت في الجزء ده. يبقى طبيعي من بديهي ان انا لما اجي اجمع الفلات بودي ديت ايه هتركب، اخدها كده بنفس المنظر ده، اخدها كوبي هحطها هنا ايه بيست على ال على ايه الشفط. تمام طيب. بس ونخلي بالنا ان هي تكه من الناحيه دي، اكيد مش تكه من الناحيه دي، ده ديامتر 32 وايه هو هنا ايه هو 18. تمام طيب، دي الفلات بودي. طب بعد الفلات بودي في ايه الفي بودي. تمام، فين الفي بودي ديت؟ برضه رقم 4 هو ده. تمام، بعيدا عن شكلها برضه. تمام، اشوف المين دايمنشن بتاعتي فيها او ايه اللي انا محتاجه منها. اللي انا محتاجه منها اشوف الهول بتاعتها قد ايه، وفعلا هنا لقيت الهول بتاعتها 32. طب ال 32 ديت سمعتها فين في الشفط؟ كانت فين في الشفط؟ في الايه في السكشن ده. تمام، بس فانا طبيعي بنبقى دي الشفط، يبقى انا من الشفط دوت هركب عليه من الناحيه دي الفلات بودي، ومن الناحيه دي ايه الفي بودي اللي هي بارت رقم 4. تمام، هحطه فين او اسنطره فين؟ اسنطره طبعا اللي هو هنا ايه في على القطاع ده. تمام طيب، بعد الفلات بودي قابلت بارت اسمه البوش. تمام، ولو لاحظنا برضو هلاقي ان هو هنا مديني منه 2. حلو، ومديني الماتيريال بتاعته بلس، هي اضعف ماتيريال موجوده عندي في الجدول. طيب فين البوش ديت؟ هي بارت رقم 5 هي دوت. طب اشوف الدايمنشنز بتاعته. تمام، هنا مديني ان هو هنا الدايمنشن دي قد ايه؟ فاي 28. فاي 28 ديت شفتها فين؟ اهي شفتها هنا في البراكت. يبقى طبيعي ان البوش ديت اركبها فين؟ في البراكت. تمام، اهي هتركب كده حرفيا في البراكت اهي. تمام، كده كده الخطوط ديت موجوده، فهي هتبقى كده في البراكت يعتبر. تمام، وواحده زيها من الناحيه التانية. تمام، اللي هي هتبقى ايه يعتبر هتبقى كده. تمام بس طيب، ما انت هنا ايه هي يعني الخطوط اللي بره 28 ديت هتنطبق ايه على دي. فانت حرفيا بس هتعمل اللي هو ايه هتقفل من هنا وهتطلع من هنا 1 ملي. لو لاحظت برضو ليه قلت هتطلع 1 ملي؟ لان انت هنا لو لاحظت ان هنا الثيكنس الثيكنس دوت 5. فطبيعي انا لما ادخل ديت هنا، تمام، وقلنا كان الثيكنس دوت 4، فانا من بديه يكون متبقي لي ايه ملي بره. تمام، وهنقول ليه ده كله. حلو، بس يبقى انا عندي هنا 2. يبقى انا هركب واحده من الناحيه دي وواحده من الناحيه دي. تمام طيب، بعد ما هركبها هلاقي ان الانر ديامتر بتاعها قد ايه؟ الانر ديامتر بتاعها 20 هول ب20. يبقى فعلا الهول 20 ديت برضه سمعت ديامتر 20 ديت بقى فين؟ سمعتها في الشفط اللي هي فين؟ اللي هي اهي في الشفط. بس فطبعا فايه اللي هيحصل؟ ان انا البوش ديت انا هاخدها بمعنى اصح هضيق بيها بس شويه اللي هو ايه الديامتر بتاع البراكت، وبعدين ايه هركب عليها ايه او هركب فيها اللي هو ايه الشفط عشان يتعشى هنا وما يدقش ايه مع ال 20 دي. حلو، بس طب اكيد الشفط هيجي او يعني هعمل له لوكيشن او هيكون يعني انا هدخل او يعني اركب الشفط. طب هركبه لحد فين؟ اكيد لحد ما السطح ده ما يخبط عندي هنا فين؟ ما يخبط عندي في في البوش. حلو، بس طيب آه ايه برضو يعني نقولها حتة ويعني مش يعني نفهم برضو يعني خليها حتة لله كده ايه فهم. ايه لازمة البوش ديت؟ تمام، انا ليه ما ليه احنا قلنا ان المين كومبوننتس بتاعه ال هنا الترانسميشن شافت هو الشافت والحاجتين اللي بينقل الباور ما بينهم والبراكت اللي شايل ايه الشافت. طيب احنا اخدنا ده كله ولقينا بقى زاد عليهم بارت تاني اللي هو ايه البوش ديت. حلو طيب،
ايه ليه ايه فايده البوش ديت؟ قال لك باختصار شديد، تمام. فايده البوش ديت هي علشان تمنع الوير او الاحتكاك ما بين الشفط والفريم. ما انا لو ركبت الشفط في البراكت على طول، البراكت اللي هو يعتبر الفريم بتاع الماشين بالنسبه لي، تمام، فانا لو ركبت الشفط في الفريم، الشفط ماله بيدور، طب الفريم ثابت، ففي ريلاتيف موشن ما بين الشفط وسطح الشفط وسطح اللي هو ايه الفريم، فبالتالي هيحصل ايه ويل، وهيحصل احتكاك وتآكل في الماتيريال، لا هيحصل احتكاك وتآكل في الماتيريال. طب ايه اللي هيتاكل؟ يا الشفط على حسب بقى الماتيريال الاضعف، فهيتاكل يا الشفط يا الفريم. فطبعا هل من البديهي ان انا اعمل ديزاين مثلا الاقي مثلا الشفط بتاع العربيه اتاكل، او الشفط مثلا بتاع ماشين اتاكل وباظ؟ لا، تمام. فعلشان كده هو جاب ايه، جاب زي ماتيريال مضحيه، تمام، حطها او حاجه يعني مضحيه، هو حطها يعني بين بقى ايه، بين الشفط والبراكت، تمام. فحيث او علشان ايه، علشان الشفط دوت لما يدور فهو ايه يحتك بمين، بالماتيريال ديت، ما يحتكش بالفريم. وطبعا الماتيريال ديت هي تكون هي الضعيفه، اي هي بلس، تمام. هي ضعيفه، فبالتالي هي اللي تتاكل، تمام. فبالتالي انا لما تتاكل هيبقى سهل ان انا ايه اغير جزء صغير كده، ايه ملوش اي 30 لازمه او مش مكلف بالنسبه لي، على عكس ما ايه ما اغير شفط او فريم بس. فهي ديت ايه فايده اللي هو هنا ايه البوش. حلو. بس طيب، نشوف بقى بقيه الباتس. تمام، احنا كده يعتبر خلصنا الباتس اللي على اللوحه. لو بصيت ايه هتلاقي بقى ايه بقيه الباتس الموجوده ستاندرد، حرفيا حاجات ستاندرد زي اللي هي ايه الكي، تمام. ما انت عندك كيوي، فمحتاج لها كي، او مديك اللي هو هنا ايه فيزر كي، الدايمنشنز بتاعتها 30 في 10 في 8، 30 اللي هو ايه طولها، في الويدز 8 بيكون الارتفاع، تمام. وواحده 35 في 6 في 6. طبعا اكيد ال 30 ديت هي اللي هتركب هنا، تمام. ما انت عندك فيزر كي، ثواني، انت عندك فيزر كي، فاكيد هتركب فين في كيوي، فانت اكيد الكبيره هتركب، او الصغيره هتركب مع الصغيره، اي اللي هي هنا فيزا كي 30 ديت هتركب هنا، وال 35 هتركب فين، هتركب هنا. طب هتركب ازاي؟ هترسمهم عادي بأبعادهم، تمام. هو قال لك ان هي يعني طولهم هو واحد، فانت حرفيا بس هتيجي ايه يعني من الخط ده، سوري يعني لو صغرنا كده، او من الخط ده هتطلع بس ايه، طبعا هي تكون مريحة هنا. حلو. فانت هنا ايه من خط البيز بتاع الكيو اي دوت هتطلع الارتفاع بتاعك وايه، وهترسم الكيو اي. حلو. بس طبعا انت لما ترسم الكيو اي الخط دوت ايه مش هيكون ظاهر معاك، تمام. هيظهر بس هنا المستطيل ايه بتاع الكيو اي بس. فانت باظل حرفيا، هو هنا كانه كان مديك الكيو اي ومتشاور لك عليها بط 7، انت شلت ديت اخدتها كوبي بيست رسمتها هنا، تمام. هيبقى صعب ان انت تنقل الرسمه او تاخد كوبي بيست. طيب، بعد الكي اهو مديني نط ام 20 ومديني ووشر، تمام. برضه ووشر المقاسات بتاعتها اللي هي الوالده، تمام. المقاسات الدايمنشنز بتاعتها قد ايه 40 20 4، تمام. ونط برضه ام 20 ديت غلط، المفروض تبقى ام 14 مع ووشر برضه 28 14 2 بس. اكيد برضه الوشر الصغيره مع في هنا ايه في مع اللي هو هنا ايه النط والام الصغيره، والوشر الكبيره مع النط والام الكبيره بس. طيب، برضه هنا حته بالمناسبه يعني ايه تاكد لك او يعني تقنعك بفكره الجلبه او البوش ديت، تمام. الوشر هي ايه لازمه الوشر؟ لازمه الوشر برضه هي حاجه بتمنع لي الويل انه يحصل ما بين الصاموله وما بين الفريم، تمام. طبيعي انت هو ايه فايده المسمار، او احنا بنستخدم المسمار في ايه؟ ان انا مثلا بيبقى عندي تو بليتس كده بربطهم ايه بربطهم ببعض، صح، او بالمسمار والصاموله. فانت طبيعي انت لو انت بتربط بالصاموله، تمام، فمش الصاموله ديت لما توصل عند بليت وتفضل تربط تاني، ومش هيحصل فريكشن بين الصاموله والبليت، فبالتالي ايه هيحصل ايه وير، هيحصل وير يا في الصاموله، يا اما يحصل ايه وير في البليت، صح.
طيب فانا هل ده منطقي ان انا جايب حاجه لما اجي اجمعها يحصل لي ويل فيها؟ لا، فهو عمل لك ايه؟ فهو جاب ماتيريال او حاجه تانية حطها ما بين الوشر وحطها، قصدي ما بين النط، وحطها ما بين البليت او الحاجه بتاعتي. حلو. بحيث ان الاحتكاك اللي هو ايه يبقى بين مثلا النط او الجزء اللي بيلف دوت او اللي بيعمل لي ريلاتيف موشن معاها. تمام. بس فبالتالي هي اللي ايه، هي اللي تتاكل. تمام. بس ففكره البوش هي هنا ايه، النط. تمام. بس ديت حرفيا كل البارتس اللي معانا. تمام. طيب عايزين بقى ايه، نشوف بنعمل الاسمبلي ازاي. تمام. بالمناسبه ما تنتظرش مني هنا ان انا اقسم لك هنا ايه تو سكيل بقى واخد لك البلاك دوت اقسمه لك بالظبط وارسم لك طيب البوشز ديت فيه بعد كده هنا ايه الشفت هنا ايه لا طبعا هيبقى الكلام دوت هيبقى صعب بالنسبه لي طبعا اللي هو ايه على التابلت. فانا اللي هو انا بحاول بديك اللي هو هنا ايه الفكره بقدر الامكان، بقول لك انت هتعمل ايه وهتمشي ازاي، وانت حرفيا كل اللي انت تعمله هتاخد كوبي بيست للحاجات ديت ايه وهتحطها على بعض، مش هتعرف تاخد كوبي بيست بس. طيب نشوف بقى فكرة الرسم او ازاي نبدأ في رسمة زي دي. تمام. زي ما قلنا في الفيديو الاولاني ان انت خطواتك في الاسمبلي او يعني وانت بترسم او في الاسمبلي دروينج، تخيل ان انت معاك الحاجة ديت وبتجمعها حقيقي. تمام. فانت هتجمعها ازاي؟ هيكون عندك براكت. حلو. طيب فانت اول حاجة هترسم لك البراكت ده، هتاخده لي كوبي بيست زي بنفس المنظر دوت هترسمه على جنب. حلو. طيب وبعد ما ترسم البراكت هتعمل ايه؟ هتحط زي الجلب. تمام. اللي هي ايه البوشز ديت هترسمها على البراكت. طيب بالمناسبة وانت بترسم يعني دايما وانت بترسم يعني رتب خطواتك عشان ما تمسحش كتير. لقيت خطوط زي كده تمام ما ترسمهاش اصلا. ليه؟ لان انت عارف ان انت يبقى عندك في شفط مثلا هيعدي كده، طب انا ليه اقسمها وبعد كده ايه او ادور بقى على الجزء اللي همسحه والجزء اللي مش همسحه. تمام. لا فانت ايه ما ترسمهاش من اصله. ولما تيجي ترسم الشفط تمام ايه تعالى كده ايه وانزل بقى ايه او ارسم الخطوط ديت ايه لحد الشفط. تمام. ما تعديش ايه من ورا. حلو. بس المهم قلنا في الاسمبلي اللي هو انا اول حاجه هاخد البيز ديت اخدها كوبي او البراكت ده هاخده كوبي بيست. بعد كده هاخد البوشز ديت ايه اركبها من الناحيه دي. هو قال لك ايه؟ هو قال لك ان هي الويدز بتاعها 5، فانا اكيد اللي هو يبقى عندي هنا ايه او خط كده وعلى بعد اللي هو هنا ايه الملي. تمام. بس مهم الملي دوت بيتلاحظ. حلو. طيب وبعدين اهو همشي ايه او هقفل ايه هقفل مع هنا. حلو. ليه؟ لانهم واخدين معانا نفس المادة. تمام. طيب يبقى انا كده ايه طلعت الملي انا رسمت البراكت وطلعت اللي هو ايه انا قلت الباش ديت لما انا ايه اركبها هنا فبالتالي هي ايه هتبقى ايه طالعه ملي، فانا طلعت الملي. حلو. برضه لما اطلع الملي ما اقفلش كده. ليه؟ لان انا عارف ان في حاجه هتخش او هتركب فبالتالي ايه همسح. تمام. فهسيبها بس انا بمعنى صح احدد حدودها. تمام. وكذلك طبعا الخطوط ديت هي تنطبق طبعا على الخطوط دي اللي انا اوريدي راسمها في البراكت. بس اجي بس عند نهايتها ايه وانزل بحرفيا اللي هو ايه الهايت ده. تمام. زي ما قلنا ما ننزلش للاخر يعني انا ليه ما قسمتش ده كله عشان ما امسحش. تمام. سوري هتلاقوني يعني تهت كده او يعني سرحت بالكلام في النص شوية وقلت مادة تانية وحاجات كتير بس عشان ايه غمضت عينيا كده ايه وانا بعمل ريكوست. تمام. طيب المهم دي خلاص ديت ايه دي البوش. طيب ركبت البوش. بعد ما ركبت البوش انا في الحقيقة هو دلوقتي واقف قدام البراكت. ركبت البوش هعمل ايه؟ هاخد الشفط ده بقى ايه هاجي اركبه او هاخده كده اجي ايه هسحبه كده. تمام. واركبه ايه واركبه من الناحية دي. طيب ركبته اه بنفس وضعه دوت. في حد هيجي يقول لك طب ما انا ممكن اركبه من الناحيه دي. تمام. في حد ممكن في حد ممكن يقول لك ما انا اركبه من الناحيه دي. لا ما طبيعي ده لو اتركب من الناحيه دي هيجي هنا وهيقف فهيبقى اللي هو ايه انت الام دوت بس هو اللي جوه وبقيه الشفط بره. ليه؟ اكيد مش هيخش. تمام. ليه؟ لان انت عندك ده ديامتر 32 اكيد مش هيخش. انت ركبت البوش هنا فيعتبر بقى ايه بقت الهول عندك هنا بديامتر 20. تمام. فانت ايه شغل يعني قلت لك تخيل كانك بتجمع. تمام. فانت
ركبت البوشز على البراكت، لما انت تيجي تدخل الشفط دوت من هنا، هل هيخش؟ لا، هيجي هنا وهيقف. حلو. فعشان كده ايه انا ركبته ايه من الناحيه دي. ليه؟ لان ده كله بديامتر 20، فيعدي ايه، فيعدي خلال البوش، وهيجي هنا ايه ويقف. تمام. بس فنمسح الدوشه دي بس ايه تاني كده ايه عشان الكلام يبقى واضح. تمام. يبقى احنا قلنا نعمل بقى الكلام، نحاول نعمله على نضيف شويه. احنا قلنا ايه؟ ان احنا هنرسم البوشز ديت تبقى ايه كده حاجه ايه طالعه ملي. تمام. وهنحددها برضو ايه نهايتها ايه، هنحددها ايه كده جوه. تمام. طيب وبعدين ايه؟ الشفط، هركب الشفط عندي. تمام. هدخله من الناحيه دي، لما ادخله من الناحيه دي هيجي عندنا ايه وهيقف عند اللي هو ايه الجزء ده بمعنى اصح، وهيقف ايه مع البوش. تمام. بس فانا يعني بمعنى اصح ايه انا برسم الشفط، فانا عايز زي ريفرنس ابدا منه. فانا يعتبر ايه ابدا منين؟ ممكن ابدا اللي هو ايه من نهايه الخطين دول، او اللي هي ايه البوش ديت. تمام. واقفل بقى ايه السكشن ده. حلو. طبعا عارف ان في كي في كي هتركب. تمام. فانا انزل كده، او بمعنى صح برضه عشان انا عارف ان فيها كي هتركب، فما ارسمش الخط ده. تمام. ومن الناحيه دي بقى ايه امد امد الايه امد بقى ايه ال 75 دي. حلو. اه فانت بص اوريدي لما مديت الايه ال 75 عملت ايه؟ بص هي لحمت مع الخطوط ديت احسن من لما كنت هرسم كده وبعد كده ايه امسح. تمام. فقفلت هي ايه مع نفسها. تمام. فتحاول ده تبقى افكارك يعني علشان الوقت في الامتحان. تمام. طيب هاخد بقى الشفط، حرفيا الشفط ده كوبي بيست هنقله ايه هنا. وممكن يعني عشان اسهل الرسم اللي هو زي ما قلت ان هي ديت هي هتقفل مع البوش. فانا اللي هو ابدا بقى ايه من البوش ارسم الجزء الشمال، وارسم بعدين هنا ايه الجزء اليمين. تمام. طيب اهي وهنا ايه الام وهنا ايه الام. تمام. طيب ركبت الشفط، هعمل ايه؟ هحط بقى الكي ويز عشان ابدا ايه اركب او احط الكيز قصدي عشان ايه ابدا ايه اركب البوش وايه والبودي. بس فانت هنا ممكن ترسم بقى ايه ترسم اللي هو هنا ايه الكي اللي هي ايه كده في الايه في الجروف ايه في الجروفز بتاعتها. تمام. اه. تمام. طيب بعدين ايه هتاخد بقى ايه هتاخد هتركب بقى ايه الجيرز بتاعتك. تمام. الفلات بودي وايه والفي بودي. تمام. طيب الفي بودي بقى هركبها هي من الناحيه دي ولا من الناحيه دي؟ تمام. في حد هيجي ممكن يقول لك لا انا الفي بودي انا هركبها كده هنا والفلات بودي هركبها الناحيه التانيه. طب هل ده كلام منطقي؟ لا. هو انت ما يغركش ان هو ديت هو حاططها لك. يعني هو هنا ممكن يخدعك بحاجه زي كده. هو حاطط اللي هو هيخدعك ازاي؟ هو حاطط لك الفي بودي هنا. تمام. فبالتالي ممكن حد يجي يقول لك لا ما انا على طول هشيلها ايه الاقرب ان انا اشيلها واحطها من الناحيه دي ما احطهاش من الناحيه التانيه. تمام. لا. ليه؟ لان انت هنا قلنا ايه ان انت في بودي هي بديامتر 32. طب انت فين عندك الشفط او جزء من الشفط اللي بديامتر 32؟ الجزء ده اللي هو فين اللي هو ده. تمام. فانت هنا حرفيا يعني ممكن ناخد لون تاني بس عشان منطوش. تمام. فانت هنا حرفيا الفي بودي ديت بنفس شكلها ده الكوبي بيست. تمام. هتاخدها وهتنقلها فين وهتنقلها هنا. حلو. بس طبعا مش لازم انا ارسمها لك، انت خلاص عارف بقى ايه يعني هتاخد كوبي بيست. تمام. مفيش اسهل من كده. طبعا هتريح انت الجزء ده منها مش الخط الطويل ده ورا. تمام. اللي هو الداير الميدول بتاعها ده. لكن انت ايه دوت يعتبر ده الجزء الشافت بتاع اللي هو ايه الفلاب بودي دي. تمام. الجزء دوت اللي هو ايه هتريحه او هتلزقه هنا مع ايه مع البوش. تمام. طيب
دخلت البودي من الناحية دي، برضو كذلك الفلات بودي هتدخلها من الناحية التانية. تمام. وشايف انت الجزء ده او البروز ده اللي انت ايه هتعشقه، او اللي هو ايه هتلحمه هنا ايه مع البوش اللي موجودة عندك. تمام. طيب، ركبت البادي وركبت الفي بادي، ناقص ايه؟ ناقص هترسم لي الصامولة والوشر وراه اللي هو ايه النط. تمام. بس فهي ديت فكرة الترانزميشن شافت ببساطة. تمام. يعني ممكن يعني الرسمة تبقى عاملة ازاي، ممكن نقول ايه او يعني كحاجة كده سكيماتيك دوت. مثلا ممكن نقول اللي هو هيبقى بودي براكت. حلو. هيبقى فيه هنا زي اي البوشز ديت. تمام. طيب البوشز ديت طبعا ايه هيكون طالع منها ايه او الشافت. الشافت. تمام. قلنا هنا الفي بادي ديت هاخدها كده هتبقى راكبة على الشافت من الناحية دي. الفلات بادي اللي هو ايه متعشقة برضو، او اللي هي ايه هي داخلة لامسة في البوش وراكبة من الناحية دي. بعدين هتحط الوشر. تمام. او الوشر. تمام. وراها ايه الصامولة النط عشان بقى ايه ما يطلعوش. تمام. بس فدي الترانزميشن شافت ببساطة جدا. يا رب ان شاء الله باذن الله تفيدكم. ما تنسوش برضه تتفرجوا على الانيميشن فيديو بتاع مرفوع ومعمول يعني بشكل كويس في بلاي ليست بتاعت الانيميشن فيديوز. وبس. ما تنسوش طبعا كل واحد يصلي يعني او تصلوا على حبيبكم النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.